نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني أو كما قال عليه الصلاة والسلام। मुहतरम जनाब कारी मोहम्मद नईम साहब, आपका निकाह 21,786 मेहर मुवज्जल के एवज रेहाना बानो से किया। क्या आपने उसको अपने निकाह में कबूल किया? अल्लाह बारक अल्लाह बारक अल्लाह।